شوف معي هذا الايفون 11 راح نبدأ ان نغير لها الخلفية بشكل كامل. طبعا راح نفك الخلفية القديمة نحرقها عن طريق ماكينة الليزر ونبدأ عملية التنظيف بشكل كامل ونكبس لها الخلفية الجديدة. بعد ما ننتهي بعد رب العالمين راح نبدأ نركب لها التغليف الحراري اللي يعطيه حماية للخلفية وبرضه يحافظ له على لمعة اللون. طبعا التغليف اللي راح نركبه من الخلف وبرضه راح نركبه مع الأطراف عشان يعطيني حماية للجهاز وبرضو يحافظ لي على لمعان الخلفية.